اهلا وسهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم ان شاء الله يا ربي هذا الفيديو باحسن الاحوال. المهم، الفيديو ديال اليوم، بزاف اللي كان كيسولني على المظاهرة اللي دارت نهار الاثنين. انا كنت كنتمنى انني نجيب لكم خبر زوينه، شي خبر تفرحكم اكثريا. بزاف اللي تواصلوا معايا مؤخرا، اللي الزوج ديالها هبط من ايطاليا خصوصا باش يمشي للقنصليه يشوف شنو المشكل، يعطيوه وقت، من الناس اللي كانوا واقفين في المظاهره. المهم، انا غنشرح لكم كلشي من A à Z باش بلا ما نحرق المراحل. وكنتمنى ان قبل ما نبدا الفيديو اي واحد يعاونني ب les j'aime ولا commentaire زوينين ديالكم، هكا كتحفزوني انني ديما نزيد القدام، واي معلومة جديدة كنحاول انني نوصلها لكم. فبالنسبه للموضوع ديال المظاهره، صراحة حز في خاطري وبقى فيا الحال ان vraiment ما تسوق لهم حتى واحد. تواصلوا معايا شي وحدين اللي كانوا تماكين، كانوا منهم بنات، كاين منهم اللي الزوج ديالها هنا بقى في ايطاليا وهبط للمغرب خصيصا غير باش يمشي للقنصليه يشوف معاهم علاش تعطلوا les rendez-vous، ياخذ منهم شي اخبار، ولكن vraiment ما عطاهم لا وقت لا حتى حاجه. والمشكلة ان كاين اللي خلى وليداتو، كاين اللي جا من مدينة بعيدة غير باش يوقف، باش يسمع على ودنيه وشو شنو طرا. يعني انا كان هذاك نهار الاثنين بزاف اللي تواصلوا معايا قبل ما نمشيو، قال لي اختي حنا غنمشيو، حيت قلت لهم الله يعطيكم ستر قولوا لي شنو واقع. انا قلت لا ربما تقال لهم شي هضره جديدة او لا تعطاهم شي وعود او لا او لا او لا، ولكن ما طرات حتى حاجه. يعني واحد السيدة كانت قالت لي انهم من مشينا في الاول كان العدد قليل، عاد من بعد بداو كيتجمعوا الناس بطبيعة الحال، عاد وصلوا عاد هادي. فبقاو تما كاين كيتسناو ان شي واحد مسؤول يخرج يهضر معاهم، يعطيهم وقت، يشرح لهم شنو كاين. ما كاين والو. فمع الوقت بداو يعني كيطالبوا بحقوقهم، يعني كيهضروا بالغوات، كيندوا واحد الشعارات على التاخر اللي وقع في VFS Global، على les rendez-vous اللي ما كاينينش، على الناس مساكن، حتى الناس ديال TLScontact اللي كانوا دفعوا في الوقيته ديالي حتى هما مشاو معاهم، حيت كانوا هضروا معايا قالوا مادام ان كاينه واحد الوقفة حتى حنا نهضروا على حقنا، ومشاو مساكن. ولكن vraiment ما كاينش اللي هضر معاهم، ما كاينش اللي تسوق لهم، والناس جايين من مدن بعيده. يعني راه vraiment بقى فيا الحال بزاف باش انك تحتقر دوك الناس كانهم ما كاينينش وما كيسواو حتى حاجه. يعني حشومه. كيفاش بغيتي هاد الناس يطالبوا بحقوقهم؟ كيفاش بغيتي انهم يوصلوا الصوت ديالهم؟ يعني تخيلوا معايا، بقاو واحد المدة تماكين، après عيطوا لهم البوليس فمنعوهم انهم يوقفوا تما كاين، ما من حقهمش انهم يوقفوا قدام القنصليه. بزاف ديال الحوايج. يعني هاد الناس داروا مظاهرات امام الشركة VFS Global، والو، ما صوروا حتى حاجه. داروا امام الشركه، امام القنصليه، والو. يا ريت كو كان غير شي واحد يخرج غير يهضر معاهم بالادب، كانك حنا كنقولوا الانسان شاعل، واخا غير يبردوه، يهضر غير معاهم شي حد ولا يشرح لهم شي حاجة او هادي. vraiment والو، لان كاينين شي ناس اللي ما كانوش حاضرين او الله يحسن العوان، كاينين في الشمال، كاينين شي مدن بعاد ما قدروش انهم يجيو، فبقاو كل مرة كيسولني واحد على حده. صراحة ما كاين شي حاجه، ما داروا معاهم لا حل لا والو. بقى فيا الحال عليهم بزاف. فانا نكذب عليكم، انا من دابا كنقول لكم انكم صافي ما تبقاو لا ديروا لا وقفات لا حتى حاجه، لان داكشي ما منوش. من نهار اللي عقلت على راسي وكدير وقفات قدام القنصليه او لا قدام VFS Global وما كيصرحوا بحتى حاجه. كتجي الصحافة وكتصور معاهم، كيطالبوا الناس بشنو من حقهم، وراقيهم حاطينهم امورهم كاملة نات، ولكن هاد الناس ما باغينش يلقاو معاهم حل بتاتا. انا من دابا كنقولها لكم، ما عليكم غير بالصبر، لان شي حاجة من غير الصبر ما كايناش. لان وقفوا الناس، داروا مظاهرات، هضروا على حقهم، كيعيطوا في التليفونات وكل واحد شنو كيقول ليه. كاين اللي كيقول ليه لا حقا ما باش ال passeport ديالك، كاين اللي ما كيعطيوش وقت، كاين اللي الناس بدات عاوتاني مؤخرا كتغلط، ولات كتبغي تبدل ال passeport ولا دي على حسب الرباط. الرباط هي حاليا ولات كتريفز ديك القضية باش ما يوليش عليها واحد الاكتظاظ اللي كاين على كازا. يعني ما فهمتش، دخلوا النصابه مؤخرا les sites وهذا les groupes واتساب ولا فيسبوك، كينصبوا على الناس، كيقول لهم حنا غنقدموا لكم، حنا هادي. كيدخل واحد كيقول لهم انا راه سرعوا لي الامور، واحد السيد راه شحال عطيتو هذا. ما تبقاوش تطيحوا في هذا المشكل. شتي، ما عندكم ما ديروا من غير انكم تصبروا. هذاك الصبر انا عارفه انه كيتقاضى، ولكن كذب عليكم الكذاب. مشاو مساكن داروا مظاهرات في الشمس وعيالات مساكن وضاربين تماره وضاربين الطرقان، ما كاينش حتى واحد انه يخرج يعطيهم قيمة ولا يعطيهم وقت ولا يشرح لهم شنو كاين. داكشي علاش انا حاليا كنقول لكم صافي حبسوا، بقاو تسناو توصل لكم وقيتكم، احسن ما الانسان يطيح في شي مشاكل ولا يطيح في صداع هو بغينا عليها. القضية ديال الغوات وديال قدام مظاهرات ولا تهضروا على حقكم، ما كاينش اللي كيتسوق لكم، ما كاينش اللي كيديها فيكم. الناس ديال TLScontact هما صراحة الله ليهم الله. دابا راه صافي مده طويله، ثلاثة الناس فقط من TLScontact اللي كانوا دفعوا في الوقيته ديالي اللي توصلوا بالفيزا ديالهم مطبوعه. اما ما تبقى باقين يعني حبسوا les listes، ما بقاوش كيخرجوهم للناس. سمعت واحد القضية اللي قال لك المواعيد راه محبوسه، المواعيد ما محبوساش، كذب عليكم الكذاب. الرباط غادا بامورها nette، بني ملال حتى هي غادا بامورها nette، حتى مراكش. المشكلة اللي كاينه الاكتظاظ اللي كاين في كازا. شنو المشكله؟ واش المشكلة كاين في ال site؟ لان ما يمكنش هاد التعطال كامل، هاد ال retard كامل. وكاين اللي كيتواصل معايا، هو فئة قليله، كاين اللي كيتواصل معايا اللي كانت قيد في ال site جديد، اللي كان نو ديالو قديمة توصل بال rendez-vous. اما شي حاجة واحدة اخرى اللي rendez-vous ما حابسينش. بالنسبة الناس ديال TLScontact اللي كانوا ثلاثة ديال الناس فقط اللي تواصلوا معايا، انا غنجبد المعلومات ديالهم. اللي تواصلوا معايا، اللي عيطوا لهم خداو الفيزا ديالهم من القنصليه. يعني قال لك ان القنصليه ما من حقكش انك تجي دير مظاهره قدامها. هي اصلا دارت الشركة باش ما يجيوش عندها الناس. فهاد الشيء اللي كاين. غنقول بالنسبة لثلاثة الناس اللي تواصلوا معايا، عيطوا لهم من TLScontact، خداو الفيزا ديالهم. واحد السيدة اللي هي 13 شهر واحد، 13 شهر واحد عندها التجمع العائلي. واحد السيدة عندها 26 شهر 3 عندها بالجنسيه. راه ولاو الجنسية التجمع العائلي راه بجوج بهم ولاو كيتعطلوا. وحده السيدة عاوتاني حتى هي عندها التجمع العائلي، عندها في 2 شهر 2، حتى هي اللي توصلت مؤخرا من القنصليه في الفيزا ديالهم. هذا الشيء اللي كاين. الا كان شي تساؤل ولا كان شي واحد تما كان déjà يخلي لي commentaire ديالو، لان الناس اللي كانوا تما كاين بناء عليهم اللي كنقول لكم انا الهضره، هما اللي قالوا لي هاد الهضرة صراحه. بقاو معايا contact، كاين اللي تجا للدار وعاود ليا، وصراحة بقاو فيا الحال بزاف، لان كاينين عيالات بقاو كيبكيو، بقى فيهم الحال، لان معاملهم بحال حثاله، كانهم ما كيسووا حتى حاجه. يعني هما جاو غير مجرد باش شي واحد يقول لهم شنو كاين، يطمنهم، يوعدهم بشي حاجه، ومع ذلك ما خرج شي واحد ولا هضر معاهم شي واحد، يعني خلاوهم تما كاين كيطرطروا. المهم كنتمنى ان ربي يسهل عليكم، كنتمنى الا كان شي خبر جديد بطبيعة الحال غنعلمكم بها. انا مجرد بزاف اللي كيدخلوا كيتسائلوا على القضية شنو طرا في المظاهره، فهاد الشيء اللي كاين. فكنتمنى لكم الخير والتيسير. الا كان شي خبر جديدة انا معكم. خليتكم على خير، السلام عليكم.